السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم حسن من سونيك سمارت سوليوشن، الوكيل الحصري لسنوف في مصر. ومعانا منتجين من المنتجات الهامة جدا في منتجات سنوف 4 تشانل R2 وسنوف 4 تشانل برو R2. في اختلاف ما بين المنتجين في بعض المزايا. هنبدأ بالمنتج الأول 4 تشانل R2. ضمان المنتج، كتالوج التوصيل والتركيب للمنتج بالكامل، ونزول الاي بي بي برنامج الخاص به من عن طريق جوجل بلاي او عن طريق اب ستور. طريقة التوصيل موجود عندنا. في عندنا طرف زي ما هيبان عندكم في الرسمة اللي هتظهر دلوقتي، في طرف ان دخول الكهرباء، وفي عندنا 4 اوت للخروج، وفي اطراف الان نايترون كلها مشتركه. وطريقه التوصيل هنجربها مع بعض دلوقتي. هنبدا بدخول الكهرباء. هندخل طرف من الطرفين في الان، والطرف الثاني في ال ان دخول باور. وهنبدا ندخل الاجهزه اللي احنا عايزين نشغلها. هنفترض ان احنا عندنا ال4 مفاتيح. المنتج عندنا بيقدر يشغل 4 منتجات في وقت واحد. سنوف 4 تشانل برو من الاسم 4 تشانل ب4 اجزاء، يعني انت بدل ما تركب 4 مفاتيح منفصلين بيزك او بيزك ار اف، لا تقدر تركب 4 في وقت واحد من عن طريق سنوف 4 تشانل، ونقدر نبرمجهم مره واحده ل4 في وقت واحد. فاحنا افترضنا ان احنا عندنا 4 لمض اضاءه، وهنركبهم مع بعض واحده واحده. الارضي النيترون، وهنركب اول طرف في اوت 1 خروج 1. اللمبه الثانيه نفس الطريقه ان، والخارج اوت 2. اللمبه الثالثه نيترون مشترك، وعندنا اوتبوت 3. واخر منتج اخر لمبه هنركبها في الخارج رقم 4. كده احنا ركبنا كهربتنا بالكامل. نركب سورس الباور الرئيسي عندنا. كده تم وصول الكهرباء، ونقدر نتحكم فيهم بشكل مباشر قبل البرمجة. L1 L2 L3 L4. الإضافة عندنا كالعادة هنفتح برنامجنا ايوي لينك. تصف الشاشة في حرف في زائد، هندوس عليها. هنقول نيكست التالي، نكتب اسم الشبكة والباسورد. هنضغط على أي مفتاح من ال4 اللي عندنا، أي مفتاح ينفع نبرمج منه. هنضغط عليه من 5 ل 7 ثواني. اللمبة الزرقاء هنا طريقة الإضاءة بتاعتها هتتغير زي ما حضراتكم شايفين. بالتالي أقدر أقول نيكست وانتظر الإضافة. زي ما اتفقنا نقدر نبرمج ال4 أطراف مرة واحدة. ال4 مفاتيح عندنا L1 L2 L3 L4. تمت البرمجة. هنغير الاسم وهنسميه على سبيل المثال 4 تشانل. تمام، ظهر عندنا وشغال زي ما احنا ما شايفين. ونقدر نطفيهم كلهم بكبسة واحدة، ونقدر نشغلهم كلهم بدوسة واحدة بالمثل. ونقدر نشير السيتنج، ونقدر نعمل جدول زي ما احنا متعارفين جميع منتجات سنوف بمواعيد الفتح والقفل، او نضيف تايمر ان هو خلال فترة معينة هيطفي. ونقدر نخش على السيتنج اعلى الشاشة على اليمين، ونغير الاسامي لكل مفتاح فيهم بالمكان بتاعه والاسم اللي رايح حضرتك، عربي او انجلش. حاليا اخر تحديث الفيرموير، مش هنحتاج نحدث فيرموير.
تمام. السوفت وير بسيط جدا وتقدر تستعمله بكل سهولة. ده كده الجزء الأول عندنا من سنوف، الجزء الخاص بفور تشانل، ودي طريقة تركيبه زي ما حضرتك شايفين سهلة جدا وبسيطة. هنقدر نكمل مع فور تشانل برو، وده اللي بيكون فيه اختلافات كبيرة جدا عن الفور تشانل العادي اللي هنشوفها مع بعض دلوقتي. حاليا هنتعرف على فور تشانل برو بشكل مبسط، وهيبقى في حلقة كاملة ليه بالتفصيل عن كل المزايا اللي نقدر نستعملها بالكامل فيه. طبعا عندنا طرف اطراف الدخول زي ما هو واضح عندنا هنا اي سي ان وال، يبقى كده هنركب اطراف الدخل خاصة عندنا بشكل مباشر، والارضي هنحتاج نزود طرف الارضي عشان نحتاج مشترك للقطع اللي موجودة عندنا. كده عندنا مشترك للأرضي نيترون منفرد معانا. تمام. هنقدر دلوقتي نركب، هنفترض معانا أول لمبة عايزين نركبها. عندنا هنا الريليه 3 أطراف، نورمال كومن ونورمال اوبن ونورمال كلوز، يعني وعندي 4 سويتشات، كل سويتش منهم بيشتغل على نفس المنطق، نورمال اوبن ونورمال كلوز. بشكل مبسط نقدر نشتغل في كل مفتاح منهم على مفتاحين، الطبيعي مغلق والطبيعي مفتوح. تمام. هنجرب دلوقتي يعني ايه الموضوع ده مع بعض. هنجرب هنا اول لمبه نحطها على النورمال اوبن، على النورمال اوبن، ونجيب لمبه تاني ونحطها على النورمال كلوز، الطرف اللي هنا، والطرفين دول هيعوزوا مني مشترك ارضي نيترون اللي احنا لسه عاملينه. هيبقى فاضل طرف الكهرباء اللي هو الكومن، هناخده على سورس الباور بشكل مباشر. تمام. كده اللمبه اشتغلت اللي هي النورمال كلوز بشكل مباشر. لو طفينا هنا هيشتغل دي، طفينا هنا هتشتغل اللمبه الثانيه زي ما واضح معاكم. في حاله نورمال كلوز اول ما افتح كهرباء هتبقى في لمبه شغاله اللي هي في حالتنا دي، اول ما اشغل مفتاح التشغيل بتاعي هتشتغل معايا اللمبه دي. انا عايز المفتاح اتحكم فيه لمبه واحده، بستعمل الاطراف زي ما انا محتاج، ان هو الطبيعي مغلق او الطبيعي مفتوح. يبقى انا كده عندي اقدر اركب 8 قطع في 4 مفاتيح معايا واقدر اتحكم فيهم. طبعا اقدر اتحكم فيهم بالتالي عن طريق برنامجنا ايوي لينك، وهنضيفه زي ما احنا متعودين مع بعض اضافه. التالي نيكست اسم الشبكه، ونضيف بنفس الطريقه الاولانيه، هنضيف المنتج مده من 5 ل 7 ثواني. تمام. اضافه. تمام. تم التعريف، ونقدر نغير الاسم. في حالتنا هنسميه فور
شانل برو R2. طبعا ممكن نختار اي اسم احنا محتاجينه. نزل عندنا تمام، تم التعريف. هنقدر نشغل زي ما واضح من الابليكيشن، وهنقدر نستفيد بكل مميزات الشير والجدول والتايمر. عندنا الفيديو ليه بقية لان الوحدة ليها استخدامات كتير خالص، هناخدها في فيديو منفصل عشان نقدر نديها حقها بجميع البيانات بتاعتها. لكن هنقدر نضيف ان هي ممكن تشغل الجراج، مواتير الجراشات الاي سي والدي سي، ومواتير الستاير الاي سي والدي سي بشكل كامل، ونقدر نتحكم في اجزاء كتير غير الكهرباء زي السماعات. نقدر نشغل ونطفي سماعات موجودة عندنا، ونقدر نعمل تحويلات كتير لان الوحدة بالكامل تقدر تشتغل بالكهرباء وتقدر تشتغل دي سي عن طريق محول، ونقدر نستفيد منها في استخدامات كتير. اشوفكم الحلقة الجاية ان شاء الله في منتج جديد من منتجات سنوف. اي كومنت او استفسار تقدروا تضيفوه، هنرد عليكم في اقرب وقت باذن الله. كان معاكم حسن من سونيك سمارت سوليوشن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.